السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير وفي احسن حال. في فيديو النهارده ان شاء الله هنحضر مع بعض اهم حاجة لازم تكون موجودة على سحور رمضان، هي طبعا الزبادي. طبعا زي ما احنا عارفين ان الزبادي غليت جدا، وبقت الكوباية الصغيرة ب5 جنيه والكبيرة كمان وصلت ل7 جنيه. يعني علشان اسرة مكونة من 8 افراد او 6 افراد تجيب كل يوم زبادي بعددهم هتتكلف اكتر من 50 جنيه. في فيديو النهارده بقى ان شاء الله هنعمل الزبادي في البيت ومش هتكلفنا اكتر من 25 جنيه بس. كل يوم هتعمليها بنفس الجودة وهتكون متماسكة معاكي وجميلة ومظبوطة جدا جدا. قوامها كريمي وبجد مفيش فيها غلطة. عايزة اقولك كمان لو انت اول مرة هتعمليها هتطلع معاكي مظبوطة ومن اول مرة بإذن الله. ان شاء الله كل الاسرار اللي هتخليها ناجحة معاكي في الفيديو ده. تعالوا بينا نبدأ الفيديو ونشوف هنحضرها ازاي. بس حابة اطلب منكم قبل ما نبدأ الفيديو، لو اول مرة بتشوفيني ما تنسيش تحطي لايك للفيديو ده فضلا منك وليس امرا، وتشتركي معايا في القناة لو لسه ما اشتركتيش. ويلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام ونبدأ في الوصفة على طول. مبدئيا يا بنات انا هستخدم كيلو واحد من اللبن. اول مره هنعمل فيها الزبادي هتضطر تشتري الخميره بتاعه الزبادي، يعني هنجيب علبه من الزبادي مع كيلو اللبن اللي هنستخدمه. طبعا الزبادي اللي هتستخدميها اي نوع تفضليه، او على حسب نكهه الزبادي اللي انت عايزاها تستخدمي الزبادي اللي انت عايزاه او اللي انت حباه. يعني على حسب نوع الزبادي اللي انت استخدمتيه هيطلع طعم الزبادي اللي هتعمليه بنفس النكهه. تمام كده. بنبدا الاول نغلي اللبن يا بنات عادي جدا بدون اي مشاكل. اول ما اللبن بتاعك هيتغلى على طول هتطفي عليه وهنسيب بقى اللبن بتاعنا كده يبرد. الخطوه اللي بعد كده يا بنات ان انت بقى لو انت عايزه الزبادي بتاعك يكون كامل الدسم هتبداي تستخدمي اللبن مباشره وهو كده على طول بدون ما نشيل الوش او القشطه بتاعته. اما لو انت حباه منزوع منه الدسم ويكون خفيف شويه ففي الحاله دي هتضطري تبيتي اللبن بتاعك جوه التلاجة ليله كامله، وبعد كده هتسحبي الوش او القشطه اللي هتتكون عليه وبعد كده هتستخدميه وهو كده هيكون بقى دسمه قليل. دلوقتي بقى لو انت حابه تستخدمي اللبن على طول او مش قادره تصبري ان هو يبرد هتجيبي كده شويه من الميه الباردين وهتحطي اللبن جوه كده بالشكل ده لحد ما هيبرد. هيقعد معاكي 5 دقايق او 10 دقايق بالكتير وهيبرد. اهم حاجه ان اللبن يكون معاكي في الاخر دافي او زي دمع العين بالظبط، او زي رضعه البيبي كده. طيب لو ما قدرتيش تحددي حراره اللبن كده بنظرك هتبداي تجيبي صباعك كده تحطيه جوه اللبن وتعدي لحد 10 ثواني. لو فضل صبعك متحمل الحراره بتاعه اللبن يبقى هو كده جاهز معاكي وتقدري تستخدميه. اما لو صبعك لسه ما تحملش الحراره وقدرتي ان انت تشيليه على طول في الحاله دي هيكون لسه محتاج ان هو يبرد شويه. اهم حاجه ما تعمليش الخطوه دي الا ما بعد اللبن ما يبرد زي ما قلت لكم، لان لو ضفت الزبادي على اللبن في المرحله دي اللبن على طول هيبدا ان هو يجبن معاكي ومش هيبقى زي الزبادي، هيروب على طول معانا. تمام كده يا بنات. بعد كده تبداي بقى تجيبي شفشق الخلاط وتبداي تنزلي بعلبه الزبادي بتاعتك كلها بالشكل ده. وهنبدا بعد كده ناخد اي طبقه اتكونت على وش اللبن. طبعا انا ما بيتوش، انا بعمله بدسمه كله، يعني هو يكون كده الزبادي معايا كامل الدسم، ولكن هو على ما بيبرد بيكون معانا كده كون طبقه خفيفه او قشره خفيفه كده. بتبداي تاخديها وتضربيها مع الزبادي في الخلاط، وطبعا ده علشان الزبادي معانا يكون ناعم وكريمي وميبقاش فيه اي تخريز من جوه او اي تكتلات. هضربه بقى في الخلاط ونعمه جدا وبعد كده هاخده واضيفه على اللبن. وطبعا وباكد عليكم ان اللبن في المرحله دي لازم يكون دافي يا بنات معاكم زي دمع العين بالظبط. ما ينفعش يكون سخن في الحاله دي علشان ما يروبش معانا على طول، وطبعا مش هيبقى زبادي، هيبقى عباره عن لبن راي. تمام كده. هتبداي بعد كده تقلبي بقى الزبادي مع اللبن كويس جدا في المرحله دي. هنسيب بقى شفشق الخلاط كده على جنب لان انا هحتاجه لسه دلوقتي قدام شويه. هنسيبه كده مش هنغسله ولا اي حاجه خالص. المرحله دي بقى ابداي قلبي بقى كويس جدا اللبن مع الزبادي. لازم بقى كده يتقلب كويس علشان طبعا الزبادي يتوزع على اللبن كله. بعد كده بقى هتبداي محضره الكوبايات بتاعتك او الاطباق اللي هتحطي فيها الزبادي. في المرحله دي لازم الكوبايه معاكي تكون ناشفه تماما، لان لو الكوبايه مبلوله معاكي الزبادي مش هيربط كويس وهيبقى كده مصلصط وهينزل ميه. يبقى لازم الكوبايه تكون ناشفه ودي اهم سبب في نجاح الزبادي. هتبداي بقى تحطي الكميه اللي انت عايزاها. وطبعا لو الاولاد عندك بيحبوا الزبادي هتبداي تملي لهم الكوبايه، لو مش بيحبوها وهيخسروها معاكي ابداي كده حط لهم انصاص صغيره. فانا بدات كده اجيب الكوبايات وطبعا بتبداي تحطي زي ما انت عايزه زي ما قلت لكم. كان عندي كده طواجن فخار صغيره كده فبدات احط فيها برده كده شويه الزبادي. في الطواجن برده يا بنات بتبقى جميله جدا. هسيب بقى كده الزبادي دي على جنب وتعالوا بقى نحضر الزبادي اللي بالفراوله. في نفس شفشق الخلاط اللي عملت فيه الزبادي زي ما قلت لكم انا ما غسلتوش سبته كده بخيره زي ما هو. جبت بقى بقيه كميه اللبن، وانا عندي هنا عملت كميه اللبن اكتر من كميه الزبادي اللي بالفراوله كانت اكبر من الساده شويه، لان عندي الاولاد وعلى الاغلب انا كمان معاهم بنحب اللي بالفراوله اكتر. علشان اعمل زبادي الفراوله هستخدم بودره الايس كريم اللي بطعم الفراوله. هنبدا ناخد كده منها معلقه. على فكره يا بنات الباكو ده ممكن يكفيكم اكتر من 3 او 4 مرات، لان كل مره هتاخدي منه معلقه واحده بس. يعني هتشتريه برده اول مره وبعد كده يفضل معاكي ممكن 3 4 مرات بعد كده. ضفت عليه كمان معلقتين كبار من السكر علشان تطلع معايا زي اللي بنشتريها من بره بالظبط.
وهضربها في الخلاط لحد ما ادوب بودره الايس كريم مع معلقتين السكر اللي ضفتهم، وخلاص كده بتكون جاهزه معانا. ابداي بعد كده بقى املي الكوبايات بتاعتك بالزبادي وحطي الكميه اللي انت عايزاها زي ما قلت لكم. في ملحوظه يا بنات هنا مهمه جدا تخلوا بالكم منها كويس، وانتوا بتصبوا الزبادي في الكوبايات، الرغوه اللي الايس كريم او بودره الايس كريم كونتها في شفشق الخلاط، حاولوا وانتوا بتكبوا في الكوبايات ما تنزلش معاكم، علشان الرغوه بتاعه الايس كريم دي لما هتنزل في الكوبايه دلوقتي اما الزبادي تتماسك هتكون كده عامله طبقه او طبقه الرغوه هتفضل زي ما هي كده على الوش، مش هتروح خالص. فوانتي بتكبي كده حاولي ان انت ما تنزلهاش معاكي. انا هنا غلطت الغلطه دي وانا بكب كده، فكانت يعني في شويه نزلوا مني على وش الكوبايه. هي ما اثرتش معايا خالص في حاجه، ولكن هي في النهايه مش هتديكي الشكل الكريمي اللي هو زي الزبادي الساده اللي احنا جهزناها. هتجيبي بقى خلة شيش طاووق كده او اي حاجه في الاخر، تبداي ان انت تعملي كده في الكوبايات من فوق، تبداي كده تقلبيها علشان تشيلي اي فقاعات من فوق، ما يبقاش فيها اي فراغات او اي فقاعات، وخلاص كده بتكون جاهزه معاكي. في المرحله دي بقى يا بنات هتبداي كده تجيبي ميه سخنه، وتكون الميه معاكي مش بدرجه الغليان، الميه معاكي هتكون مجرد ان هي سخنه بس، يعني مش بارده ومش مغليه، تمام كده. وهنبدا نصب في الصينيه، هنبدا بقى نصب الميه في الصينيه بالشكل ده لحد ما تملي لحد ربع الكوبايه من تحت، ما يبقاش الميه اكتر من كده. ونخلي بالنا ان الميه ما تبقاش سخنه لدرجه الغليان علشان ما تخليش اللبن يفصل مننا ويبدا يعمل ميه من تحت، او يبدا ان هو ينزل الشرش بتاعه من تحت. فهتبداي الميه معاكي تكون ميه سخنه بس، تمام كده. هنبدا نحط الميه كده لحد ربع الكوبايه من تحت. بعد كده هنبتدي نغلف بقى الصينيه بتاعتنا كده ببلاستيك راب او ورق فويل، او تجيبي فوطه كده، وانا برجح ان هي تكون فوطه علشان طبعا البلاستيك راب ما يكونش بقى تعرق على الكيس من فوق بسبب الميه السخنه اللي احنا ضفناها، ويبدا ان هو ينزل الميه دي في الكوبايه التاني. فهي يفضل ان هي تكون فوطه كده علشان تبداي ان انت تشرب اي بخار هيطلع او اي تعرق من الميه، تمام كده. فتبداي بعد كده تغطي عليها كويس جدا، وتبداي تحطي حاجه كمان غطا فوقها او صينيه علشان طبعا تكون كده متحضنه كويس معانا. بسخن الفرن بتاعي كويس جدا، وبعد كده بطفي النار، يعني بتسخني فرن البوتاجاز وبعد كده بتطفي النار، وبتسيبيها بقى كده في الفرن بتاعك. يعني تقريبا انا سبتها من الساعه 9 بالليل لحد الساعه 7 الصبح. هنا كانت الساعه 7 الصبح لما خرجتها، كانت اللهم بارك متماسكه جدا جدا. عايزه اقول لكم ان هي كمان ما كانتش محتاجه التلاجة ان انا احطها في التلاجة. عايزه اقول لكم كمان ان هي كانت في الوقت ده جاهزه انها تتاكل على طول، بس طبعا علشان الزبادي معروف ان هي بتتاكل بارده، هدخلها تاني شويه في التلاجة لحد ما تتماسك اكتر، وبعد كده هنخرجها واوريها لكم دلوقتي بعد ما تخرج من التلاجة. هنفضي بقى الميه اللي في الصينيه دي، وهنرجع بعد كده بقى نحط الكوبايه التاني في الصينيه وهندخلها التلاجة. سبتها انا في التلاجة بقى بعدها ساعتين كمان، يعني حطيتها من الساعه 7 الصبح لحد الساعه 9 تقريبا في التلاجة. هنشوفها بقى مع بعض دلوقتي بعد ما نخرجها من التلاجة هيكون شكلها ايه. تماسكت طبعا اكتر من الاول، وبجد النتيجه بتاعتها كانت تحفه جدا. يعني دلوقتي اللهم بارك، والله يا بناتي هي كده لسه، يعني انا ما كنتش حاططها في التلاجة لسه، وشايفين اللهم بارك متماسكه ازاي. تعالوا بقى نشوفها بعد ما خرجت من التلاجة. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، ممتازة جدا جدا. عايزة اقول لكم بجد اللهم بارك ما فيش فيها غلطة، بجد الزبادي ممتازة يا بنات وجميلة بجد وكريمية، وعايزة اقول لكم متماسكة جدا جدا زي ما احنا شايفين. وعايزة اقول لكم كمان ان كيلو اللبن اللي احنا عملناه يعني طلع معانا الكمية دي كلها. عايزة اقول لكم كمان ان كمية الزبادي اللي بالفراولة انا مكتراها شوية، يعني لو كنا قسمناها كمان على كوباية كانت طلعت معانا كوباية تسعة. ممكن تعملي بقى الكمية اللي انت عايزاها، يعني بجد كوباية الزبادي دي هتكون مشبعة جدا لاي واحد. عايزة اقول لكم كمان ان هي موفرة جدا جدا، يعني احنا ما غرمناش غير كيلو اللبن اللي احنا جبناه، وكمان علبة الزبادي. يعني كيلو اللبن ب 18 جنيه او ب 20، وفي اماكن كمان بيكون فيها ب 15 وب 16. وكمان غرمنا علبة الزبادي بس ب 5 جنيه، وهيفضل طول الشهر معاكي ان شاء الله الخميرة. في كل مرة هتشيلي كده كوباية من الزبادي دي، وهتكون هي الخميرة بتاعتك بدل ما تشتري واحدة جديدة. وكمان عايزه اقول لكم ان بودره الايس كريم هتفضل معاكم برضو اكتر من مره، في كل مره هتاخدي منها معلقه واحده بس. والزبادي زي ما احنا شايفين بحرك الكوبايه وبنيمها وبقلبها يمين وشمال، وبجد مفيش اي حاجه متاثره، الزبادي متماسكه الى ابعد درجه. اللهم بارك يا بنات، جربوا الطريقه وامشوا على الخطوات مظبوط، هتطلع معاكم مظبوطه جدا جدا ومن اول مره باذن الله. ووفروا بقى واقتصدوا كده على قد ما تقدروا، وكل عام وحضراتكم بخير، اللهم بلغنا رمضان يا رب. وبس كده الفيديو بتاعي بيكون خلص، اتمنى يكون عجبكم وتكونوا كمان استفدتوا من الطريقه. لو انت بقى وصلت معايا لحد هنا في الفيديو اول مره بتشوفيني، ما تنسيش بقى تحط لايك للفيديو ده فضلا منك وليس امرا، وتشتركي معايا في القناه لو لسه ما اشتركتيش. وطبعا بشكر الجميله اللي كملت معايا الفيديو للنهايه، وان شاء الله يا بنات اشوفكم على خير في فيديوهات تانية كتير. اسيبكم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.